علاقات يحكمها التوتر والغضب بحدود تمتد ل 367 كيلومترا، وخلافات عالقة منذ سنوات تسير تركيا والعراق في فصل جديد من القلق. السماء العراقية تزدحم بصواريخ وطائرات أنقرة، والمياه بيد الأتراك منذ سنين. حرب طاحنة على الحدود، والحجة حماية الأمن القومي لتركيا. ضحايا مدنيون وتوغل عسكري مستمر، والنتيجة سيادة مسلوبة وغضب شعبي. تركيا والعراق، الصراع المحتدم. في 23 من يوليو قدم العراق طلبا لمجلس الأمن لعقد جلسة طارئة، وذلك لبحث الهجوم التركي الأخير على أراضيه. ففي 20 من يوليو الجاري نفذت تركيا هجوما شمال العراق استهدف منتجعا سياحيا في منطقة زاخو بمحافظة داهوك بكردستان، حيث أمطرت المنتجع بالصواريخ لتوقع 9 قتلى وعشرات الجرحى، كلهم من العراقيين القادمين لقضاء إجازتهم الصيفية. الهجوم سبب حالة من الغضب والاستنكار داخل العراق، حيث خرجت مطالب شعبية بالرد على تركيا ووضع حد لاستهدافها المتكرر داخل الأراضي العراقية. كما استنكرت الحكومة وسياسيون آخرون الهجوم، مهددين بالرد في حال استمرت تركيا بهجماتها. أنقرة من جهتها قالت أنها لا تقف وراء الهجوم، واتهمت حزب العمال الكردستاني بتنفيذه، على الرغم من تأكيدات العراق بأنها هي من تقف وراءه تحديداً. لكن ذلك الهجوم لا يعتبر الأول بين العراق وتركيا، كما أنه ليس محل الخلاف الوحيد. فمنذ سنوات تختلف بغداد مع أنقرة بالعديد من الملفات، يأتي على رأسها وأكثرها ضرراً بالعراق ملف المياه، إذ تمتلك أنقرة امتيازاً عن بقية الدول التي يمر بها نهري دجلة والفرات، وهو قدرتها على التحكم بالمياه بشكل كامل. وفي الواقع ذلك التحكم كان نقطة خلاف منذ عهد الرئيس صدام حسين، لكن الأمر ازداد سوءاً عقب سقوط نظامه عام 2003. فخلال السنوات الماضية قامت تركيا بتنفيذ عشرات المشاريع من سدود وبحيرات اصطناعية على منابع نهري دجلة والفرات داخل أراضيها، ما أدى لانخفاض كمية المياه المتدفقة للأراضي العراقية بشكل كبير، وانعكس سريعاً على الزراعة والري في البلاد، وذلك في ظل ارتفاع جنوني لدرجات الحرارة، ما أدى لزيادة مساحات التصحر. حاول العراق عام 2011 الضغط على تركيا لتحديد نسب المياه المتدفقة إليها، وذلك من ضمن اتفاقية اقتصادية كان من المزمع توقيعها معها، لكن أنقرة رفضت توقيع الاتفاقية وتحديد نسبة المياه. ومنذ ذلك التاريخ بقيت المفاوضات والمحاولات تنتهي بالفشل في ظل تعنت تركيا في هذا الملف. من النقاط الساخنة بين أنقرة وبغداد أيضا ملف الأكراد، حيث ينتشر حزب العمال الكردستاني على طول الحدود بين تركيا وكردستان العراق، ومن خلال ذلك الانتشار تتدخل أنقرة عسكريا داخل الأراضي العراقية، كما في عام 2015 عندما دخلت قوات تركية إلى العراق، وذلك بحجة مواجهة تنظيم داعش ومنع تمدد حزب العمال على حدودها. كما قالت أن مهام القوات هو تدريب قوات البيشمركة الكردية، لكن ذلك التواجد الصغير سرعان ما تحول لتواجد وانتشار أكبر وأوسع. فوفق آخر الأرقام فإن القوات التركية تتواجد في 11 قاعدة عسكرية ضمن كردستان العراق، بالإضافة ل19 معسكرا تابعا لها تتوزع أغلبها في القرى الحدودية بعمق يتخطى 10 كيلومترات من الحدود. كما تنفذ بشكل مستمر عمليات عسكرية داخل الحدود، وذلك دون تنبيه العراق أو التنسيق معه، إذ يصل اليوم عدد الجنود الأتراك في القواعد والمعسكرات إلى 7000 جندي يتحركون بعمق حوالي 100 كيلومتر داخل الأراضي العراقية. كما ينشط جهاز الاستخبارات التركي MIT على نطاق واسع بإقليم كردستان، وعلى الرغم من تنفيذ تلك القوات عشرات العمليات سنويا ضد حزب العمال، إلا أن دورها من الواضح أنه لا يقتصر على ذلك، حيث صرحت الحكومة العراقية أن القوات التركية تتقصد قصف بعض القرى على الحدود، وذلك لتتمكن بعد ذلك من دخولها بحجة ملاحقة عناصر الحزب، على الرغم من غياب أي تواجد لحزب العمال في تلك القرى بشكل عام.
مع ذلك تصر تركيا أن تواجدها يأتي ضمن اتفاقية قديمة وجديدة، وأنها ستستمر في محاربة الحزب الذي يشكل خطراً على أمنها القومي كما تقول، لكنها في الواقع تنتهك سيادة العراق من خلاله. ويضاف ذلك الملف لعشرات الملفات العاثرة بين الطرفين التي تعمل من خلالها أنقرة على الضغط على العراق بكل الاتجاهات، حيث تتشابك الاتفاقيات الاقتصادية مع العسكرية والسياسية، وذلك لتحقيق المصلحة الأكبر لها، وفي ذات الوقت إجبار العراق على الرضوخ لمطالبها. واليوم وبعد التوتر الأخير يبدو المشهد أكثر حدة، حيث تخرج مطالبات شعبية كبرى بوضع حد للتدخلات التركية المستمرة والمتكررة، وخروج قواتها من الأراضي العراقية والتوقف عن انتهاك الحدود، مع عمل دبلوماسي في مجلس الأمن قد يعيد العديد من الخلافات للواجهة من جديد، فيما تشير الأرقام والإحصائيات أن العراق لن يكون قادراً على الدخول بمواجهة عسكرية ضد تركيا، ما يعني أنه أمام حل واحد لا غير، وهو المفاوضات والحلول الدبلوماسية، والتي لم تفلح في السابق وقد لا تفلح اليوم أيضاً.